يو السلام عليكم l'équipe، مرحبا بكم معنا في موضوع جديد او سؤال جديد. راكم عارفين كي يتكرر عندي سؤال بزاف الي ندير فيديو ن expliquer لكم شا كاين وشا ما كانش. راكم عارفين بلي هادو 3 ايام هادو 26 27 28 من كل شهر المستفيدين من منحه البطالة يخلصوا، يعني راهي باينة كل واحد ونهار تاعو. بالتالي اليوم ولا البارح ولا كاين بزاف ناس اللي راحوا وما صابوش الخلصة تاعهم، قعدوا يتسائلوا كيفاش وعلاش. هذا وين بانت لهم باش يدخلوا يشوفوا الوضعية تاعهم من موقع منحه البطالة. كي دخلوا لقاوهم مقصيين بسبه واش؟ انهم رسلوا لهم للتكوين وما راحوش. وانا c'est déjà راني expliquيت في فيديوهات سابقه باللي قلت لكم ما تتكلوش على les messages يا جماعة. خطرات ال réseau ما يكونش نيشان، خطرات انت ال message ما تشوفوش، خطرات supprimer غلطه. كل واحد نتمنى من اي شخص يدخل يشوف الوضعية تاعو موقع منحه البطالة عادي، رقم التسجيل، رقم التعريف الوطني، تدخل تشوف الوضعية تاعك اذا معني بالتكوين او لا، اذا معلقه سبب تعليق. ماذا بكم l'équipe قبل ما يفوت الاوان، هذه اللي دائما انا راني ننصح بها. بالتالي هاد الناس هذا وين بانت لهم يدخلوا يشوفوا الوضعية تاعهم وكاع صابوا رواحهم مقصيين. راحوا يسقسيو في l'ANEM، قال لهم ما كاش كيفاش. كاين ناس اللي جاو كذبوا l'ANEM، قال لك كيفاش راه منا ما كاش كيفاش. l'équipe ديروها في راسكم bien، surtout التكوين. عرضين للعمل ترفضوهم تتقصوا نهائيا، توجيه للتكوين تتقصوا نهائيا، ما عندكش حل اخر، ما كانش حل اخر. كاين بزاف درك اللي قال لي هل عندي الحق في الاستفادة نعاود يعني المرة الجاية كي يحلوا التكوين نعاود نسجل في التكوين المرة الجاية يرجعوها لي؟ ما كانش كيفاش l'équipe، ما كانش كيفاش، ديروها في راسكم bien. راني هدرت وكررت باش نوضحها لكم parce que كاين بزاف remarque الناس يغلطوا فيكم في les commentaires، واه سجل وعندك الحق ما كانش اللي عنده الحق في الاستفادة مرة ثانية، يعني الاستفادة مرة واحدة قصاوك منها اقصاء نهائي، surtout التكوين ما يتسامحوش معاه. هذه للناس اللي باقيين يعني دوا العبرة منها. ماذا بكم من كل شهر 20 في ال20 ولا في 19 بعد كل شهر غير تسمعوا باللي خلاص ال mise à jour ادخلوا ديروا طله في موقع منحه البطالة شوفوا الوضعية تاعكم. يعني كاين بزاف ناس اللي علقوها لهم بسبب خاصهم ورقة خاصهم حاجة، تروح تلحق الموقف تاعك احسن من انه تطول و dépasser. كاين ناس على بالكم بلي وحده بعثت لي البارح بقيت بلا راس، قلت راني في عام ونص ما جبتش منحه البطالة تاعي، كان جبتها لقيتهم موقفينها لي في عام ونص. تي حيه ولا ميته، ما تفقدي انت ال compte تاعك، ما تشوفي وراقيك، ما تشوفي حاجة. كما عارفين يعني نتمناو من الناس كل شهر يراقبوا تليفوناتهم، راقب موقع منحه البطالة احسن ما تطيحوا في هذه الاخطاء هادو من الاخر. اما الناس اللي قال لك نعاود نسجل من ما كانش كيفاش، ما عندكمش الحق بالتالي كاع باش تعاود تسجل ولا الاستفادة مرة واحدة، surtout التكوين ما يتسامحوش معاه. يعني هذه اللي بغيت نوضحها لكم l'équipe. اي حاجة ولا اي استفسار في اي domaine مرحبا بكم، والسلام عليكم.